السلام على الخساس اشتركوا في القناة فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام اللهم صل على محمد وقال محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمن وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقما وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثتي فكم يا إلهي من كربتين قد فرجتها وهمومين قد كشفتها وأثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في المول ولم يكن له ولي من الذول وكبره تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الله لي بالكرم مجده الباسطي بالجود يداه الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كفرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة لي إليه عظيمة وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلّي وسترك على طبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطيئي وعندي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستنسا لا خائف ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليه فإن أبطأ عني عتبت بجني علي ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصدر على عبد الله من منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إليه فأتبغض إليه وتتودد إليه فلا أقبل منك كأن ليتطل عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إليه والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجر الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديال الدين رب العالمين الحمد لله على حلحه بعد علمه والحمد لله على أفله بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق بسط الرزق خالق الإصباح دي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يراه وقرب فشهد النجاة تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع معادله ولا شبيه يشاكله ولا ضهير يعاضده قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبتين هنيئتين قد أعطاني وعظيمتين مخوفتين قد كفاني وبهجة مونقة قد أعطاني فأفني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتكو حجابه ولا يضلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمنه الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجى الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتنوج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتديا لولا أن هدان الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلا ويرزق ولا يرزا ويطعم ولا يطعام ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد العبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظي سرك ومبلغ رسالاتك أفضلا وأحسنا وأجملا وأكملا وأذكا وأما وأطيبا وأطهر وأسنا وأكثر ما صليت وباركت وترحامت وتحمنت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على صفتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن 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 ابن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاتا كثيرتا دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الداعية إلى كتابك والقائمة بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته لا أبدله من بعد خوفه أمنى يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتح يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الفن اللهم إنا نرغب إليك في دولتين كريمة تُعز بها الإسلام وأهله وتذل بها اللفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخر اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم ألم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغني به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجهر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجبه دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آماننا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وأهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعدل وبضرين تكشفه ونصرين تعزه والسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين